اقول لك مهيدي. ها. اقول لك هاي شلون خاف يروحوا لابونا. على يمن. على يمن. على يمن. على الفرق قتلته اندعمنا. اقول لك مهيدي هذا راح لابونا احتمال يعلقنا فوق. شاشاني انت طقيته مو انا. انت طقيته. شلون طقيته؟ غير على ما غلط عليك. لا انت طقيته. انا طقيته صحيح بس غلط عليك، شلون غير اخوي كبير. كان طقت موتي؟ شو اسوي له انا؟ خلي موتنا ابوي بعد شوي والله كريم. لا ابوي اذا حكى له هاي يمكن ابوي لا سوينا شيء، لا هو غلط علينا وفي ما لا. شو يقنع بهيدي؟ يا اخي والله ما ادري يا اخي ابوي، انا ذاك اليوم هم كضانا قام يحكي علينا وقال اذا تجيبوا لي طلابه بعد لا تدخلون علي للبيت. هيدي جابوه. ها ابوي. هلا ابوي. شلونكم؟ يشتكي من عندكم ابوي؟ يا ابوي. ابوي ابو محمد. ويا هو محمد ما يقعد. ابوي ليش قاتلينه؟ ابوي هو يغلط علينا. ابوي انا اقول لك بالسالفة شنو هي؟ إي ابوي، جاي سولف نمشي بالله. انا واخوي وهو غلط علينا وانا ضربته، مو اخوي اللي ضربه، انا ضربته صحيح. يصدق هو يغلط بس هو اللي غلط علينا. زين ليش ما تقول تروحون تقولون لابوه؟ ابوي ذاك اليوم رحنا حاكينا ابوك ايش لا سوى له حل ابوي ولا. هسه ذا بالعقال هذا ويلبسكم وتلبس اكو واحد يلومني؟ ان شاء الله بعد ما يصير ابوي ابوي. بعد ابوي هاي كل مرة اسمعها بعد ما يسوون. إن شاء الله. اذا سمعت واحد يجي ويشتكي من عندكم بعد اقطعكم بالعقال تقطع. ان شاء الله ابوي. خوش؟ ان شاء الله ان شاء الله. وانتبهوا لدراستكم. ان شاء الله. احنا الاول يوميا مرزقين يوميا مرزقين من ورا هذه محمد. خليجي لخليجي وحق كلام الله اردك هنا اموت تموت بس خليجي. اخو ابوي. يا اخي ابوي يعني هسه رزلنا، يعني هاي رزاله احسن لنا. من هنا اقوم لك علي. البارحة من ابوكم. روح من هنا اقوم لك حسين. شلون الكتلة البارحة من ابوكم؟ قل لك روح من هنا اكل خوش ولا؟ ها؟ هسه اذا ما اشلع الباب ما هذا عارف ايش راح يسوي. شو يسوي؟ تعال خلينا نصب له كمين بالبيت، خليه وراي وما عليك. يلا. انا علمه تعال طب تعال طب وانا علمه. انا شنو الباب؟ شو نسوي؟ اليوم اذا ما اشلع بابهم بدفره. والله جيت عندك ابويا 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 تعال تعال. هذا يطق الباب. شوفه ذاك يوم ذبيتها بينا هذه شوفه. جيب لي حبل اريد احنطه. عم يا تدق الباب يكذبون فروخك. تعال عم يكذبون عليك ذولا فروخك هم قتلوني. هسه انكتلي؟ قتلوه ابوي. طينا عقال. اعطينا عقالك ابوي اعطينا اياها. ابوي.